رجل واحد بأي وجه نقف يوم القيامة أمام أمك فاطمة؟ نقول تركنا الحسين وحيدا فريدا، لا ناصر له ولا معين، والروح تركنا الحسين بهذه الحالة، مضينا عن لا بل نقتل دونك. أحدهم يقول لو قطعوني وذروني في الهوى يصنع بي هذا 70 مرة ما تركتك يا أبا عبد الله حتى أقتل دونك. لكن خلي أنقل لك مشهد ينقل أحد العلماء، هذا المشهد يكون أنت تلتفت إلى أحد أصحاب الحسين دخل الخيمة على زوجته ليلة العاشر. يقول التفتت إليه تلك الزوجة المؤمنة، قالت له لقد مريت على خيام الأنصار أو خيمة الأنصار وسمعت ضج في الخيمة وسمعت الحسين يتكلم معكم وسمعت بعدين جلبة وكلام ما فهمت شنو مقصد كلام الأنصار. فقال لها أتدرين ماذا قال الحسين لنا في هذه الليلة؟ قالت لا. قال لها قال لنا الحسين من عنده امرأة في هذا الركب فليمضي بها إلى أهلها. قالت ليش؟ لماذا؟ ليش الحسين يقول هالكلام؟ قال لها أولا تعلمين أن الحسين قال لنا أن بعد القتل سيسبون النساء وتضرب بنات رسول الله ويأخذونهم من بلد إلى بلد، بعد ما أدري السادة يقبلون لو لا، ويدخلون زينب على مجالس الرجال. فالحسين خايف على نسائنا إحنا، أما النساء الهاشميات لا محال لهن إلا السب. وإذا بها تأخذ التراب وتحثوه على رأسها، قالت الله أكبر، أتحجبني وبنات رسول الله لا حجاب لهن؟ توديني في الخدر والصون وبنات رسول الله لا خدر لهن ولا صون؟ دعنا نواس النساء وأنتم تواسوا الرجال. فجزاهم الله خير الجزاء. نعم، اللي وقفوا مع الحسين وبذلوا كل ما يمتلكون وما يملكون فداء للحسين، يقول الشاعر جادوا بأنفسهم في حب سيدهم والجود بالنفس أقصى غاية الجود. آخر يقول جادوا بأنفسهم في حب سيدهم وقد رأوا لبثهم من بعده عارا. نعم، وقفوا وقفة رجل واحد وما هي إلا لحظات والحسين وحيدا فريدا لا ناصر له ولا معين. ينادي أحبائي ما لي أناديكم فلا تجيبون، أحبائي لو غير الحمام أصابكم
عتبت ولكن ما على الموت ما اعتبوا، الله انتخبهم بالسعد ملك القبيلة. ايه رحمك الله ابن فايز، مطيعين جالة وكل فتح الضي شيلة. اوالي اوالي فازت عبيد بها وياي، ومنها خابت احرار وفيهم نصارى والسعاد سواهم انصار، والضيغم محمد يعوق المرض في الدار، وفي كل وقعة بيرقي الأكبر يشيله. مولى أبو ذر الغفار صار منهم الأعلام رفت والعبيد شايل علمهم، حظا نهضب واختلات دم بدمهم، ابعيد وقرب اللي لفا ومن كل قبيلة الحظوظ جابتهم وجلبتهم من بعيد، عدهم ملاقات المنية جله العيد، كل من بعمره للفناء متقدم يريد فادي له بروحه وكلهم فدوه هيله. يلا هالبيتين وأسألك الدعاء ويا الحسين، ها معذور فيهم بو علي لا وقف محتار، يا من يعاينهم عرايا فوق لوعار، ما صار في الدنيا مثلهم صفوة صار، احقل عليهم لو وقاف دمعا يسيل، ادركوا بالحسين اكبر عيد.